أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم
يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا
ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم يا الله يا رحمن يا مفتح الأبواب يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا الله يا رحمن يا ناصر يا منتصر يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.